صباح الخير والورد والياسمين. ما هو المشروب الذي تشربه أول شيء في الصباح؟ أني أشرب هذا الشيء، ماي مغلي خليت بيه غصن مال إكليل الجبل، انتظرت 10 دقائق تقريبا، وبعدين أضيف له الملعقة السحرية بيها ست أشياء، إكليل الجبل سبعة. تضيف الملعقة السحرية للمي وتاخذ وقتك بالشرب فد 10 دقائق شوية شوية. اكتب لي شنو المشروب اللي انت تشربه، واكتب لي اذا تريد تعرف شنو هذا المشروب وليش وشنو الفوائد وشلون تحضره. اذا فقط كم واحد كتبوا ادزلهم للخاص، اذا هواية كتبوا بالالاف راح اسوي فيديو واشرح لكم بالتفاصيل. صحتكم.